الله وبركاته. اليوم ان شاء الله بيسكو سالينا مع لي سيرفيس غادي نبداو نهضروا على الروتين. اي دونك باش ما نلوثوش البروجي ديالنا ديك اب فوتبول، دونك جو مي سوي دي كو لو ميو هو نبداو فواحد ليكزامبل اللي شويه ساهل راه قاديتو. دونك سا ريسومبل ا سا. دونك هنا عندك واحد لا بار دو نافيغاسيون اون فادير فيها هوم تو دوز كونتاكت اس اباوت اس. دونك هوم هو هذا الكومبوزون فين كيبان لكم هذا الميساج هوم بيج، هذا هو تو دوز وهذا هو كونتاكت اس وهذا هو اباوت اس. دونك بحال دابا مثلا مشيتو شفتو ها هو هوم، فوالا فيه هاد البتي ميساج وصافي. ميم شوز بوغ هاد كونتاكت اس. ولا جيتو شفتو هاد تو دو نفس القضيه حتى في اباوت اس. المهم جيتو شفتو هاد تو دو كيعيط للاب تو دو ايديت هذا، وكيعيط لهاد اب تو دو هو هذا. دونك سكي نو دون هاد لو شيما. دونك اون غرو هذا هو هوم بيج، هذا هو تو دوز، هنايا تو دو ايديت، هنايا غير تو دو بلوتو، هنايا تو دو ايديت، هنايا غير تو دو، وهذا كامل هو داك تو دوز هذا. هنا كونتاكت اس، هنا اباوت اس. دونك اون فيت وهنا اللي جيتو شفتو في هاد اب بوان اتش تي ام ال. دونك هذه هي لا باغ دو نافيغاسيون، هنايا حطيت لي كومبوزون كاملين اب هوم اب تو دوز اب كونتاكت اس اب اباوت اس. وهاد اب تو دوز فيه جوج، فيه اب تو دو فيه اب تو دو ايديت. هيا اب تو دو اب تو دو ايديت. دونك مزيان اون فيت لا نافيغاسيون سي سكي نو بيرمي باش اننا نبقاو نافيغيو ما بين لي باج. اون غرو هو فاش اللي يخلينا مثلا نقدر نجي هنا ندير هوم، ولا ندير اباوت اس، ولا ندير كونتاكت اس، فهمتي، ولا ندير تو دوز. اي ميم ان سارتان مومون نقدر مثلا نقول تو دوز، بغيت تو دوز ديتاي ديال تو دوز مثلا اكسترا. اون فيت سي سكي نو بيرمي دو فير لا نافيغاسيون، هو ليكيفالون في لاش تي ام ال ديال ديك اش ريف. فوالا مي اون فيت هاد href كتاكتواليز لا باج. اون فا ديمونطري هادشي. اون غرو كيف ما قلت لكم انجولار اي فريمون مودولار. اي دايوغ هاد الروتين هو اللي كان لا كوز برينسيبال اللي خلاتنا ما يكونش عندنا انجولار 3، حيت كان ديجا كيما قلت لكم في انجولار جي اس سيتادير انجولار 1 قبل من هاد انجولار 2. دونك عندنا هاد لو بتي سوسي ديال انجولار روتين في انجولار جي اس ما كانش فريمون ماتور. اي دايوغ سي لا ريزون علاش كنسمعوا بهاد يو اي راوتر. وهاد يو اي راوتر كان حسن بزاف من داك ان جي روت. هاد يو اي راوتر كان حسن بزاف من داك ان جي روت اللي كندير انجولار 1 ان جي روت. فوالا هذا كان شويه عيان فريمون ناقص، وما كيخليكش تحس بديك الاس بي ا. جوستومون الاس بي ا كتحس بانك كتبقى في لا ميم باج وكتبقى تنافيغي. دونك اون غو كنبقى نافيغي ما بين هاد لي باج وانا كنحس راسي في لا ميم، فهمتي، بحال فريمون في لا ميم باج سينجل بيج ابليكاسيون. الوغ كو الا ما خدمتش بفريم ورك اس بي ا كتولي مثلا تكليك على تودوز كتاكتواليز لا باج غادي تعرفي، فهمتي. هادشي سي ان بو ديباسي. دونك ان جي روت اون فيت كان ناقص داكشي علاش بان هاد يو اي راوتر. ديكو اونغولار كان فهموا بان خصهم يديروا دي زيفور باش ياميليوريو هاد الموديول ديال الروتين في انجولار 2. جوستومون داكشي علاش كنوصلوا للفيرسون 3 في الروتين، الوغ كو لي موديول الاخرين بحال بحال الكور لي فورم اكسيتيرا. نوريكم هنا باش تبان لكم هنا ديك الوقيته كان باقي ما كاينش لي زانيماسيون. المهم كان هاد لي موديول كامل كومبايل كور فورم فورمز اتش تي تي بي اكسيتيرا كانوا بحال ديجا كانوا ديجا كانوا في لا فيرسون تقريبا جوج، الوغ كو الموديول ديال الروتين كان ديجا في لا فيرسون 3. دوكو باش بوغ ايفيتي ديك لا كونفوزيون شدو كلشي رجعو فيرسون 4. دونك ولا عندنا انجولار 2 انجولار 4 ما كاينش فيرسون 3. وهادشي راه ماشي جديد، راه كيما قلت لكم راه كان حتى في لاش تي تي بي في بي اش بي مثلا كتلقى فيرسون 5 فيرسون 7 ما كاينش فيرسون 6. مثلا ويندوز 7 ويندوز 8 ويندوز 10 ما كاينش 9. المهم سي با فريمون ان بروبليم. دونك اون غرو دابا باش نشرح لكم باش نخدموا بالروتين سي تري سامبل. راوتر والموديول سميتو وغنزيدو واحد، وهنا اون فا ديكلاري ندير واحد الكونست، بلاتي نديرو هنا كونست اب روتس دو تيب روتس. هذا عبارة على ان تابلو دوبجي بات خاوي، والكومبوننت المسؤولة على هذيك نديرو مثلا هنا هو هوم
نجي دابا نديرو عاوتاني نفس القضية هنا، نديرو هنا to do's component، نديرو هنايا contact us about us component. فوالا هنا نديرو to do's، ما نديرو لا سلاش لا والو، نيشان contact us نديرو باغ كونفونسيون نديرو هاد تيري about us. وهاد تيري كيقولك مزيان حتى بوغ جوجل في لا ريشيرش في لاندكساسيون، زعما بوغ رابيدمون زعما تروفي لي URL. دونك كتبقى اون بون كونفونسيون. دونك فوالا دابا حنا ديكلارينا زعما لي غود ديالنا، ولكن باقي ما انغيستريناهمش، و بلوتو باقي انجولار ما عندوش اون كونيسونس عليهم. بوغ سو فير كنديرو راوتر موديل، خصنا ديجا امبورطيو الموديل، مي باش نقولوا ليه هاد الموديل امبورطيناه ها هما لي غود ديالنا كنديرو فور روت اب روت. هاد فور روت كتكون غير في الموديل روت. اوكي من بعد غادي نهضروا على واحد فور تشايلد، مي ليسي سا دو كوتي. دونك دابا ركزوا معايا فور روت باش ندوزو لها كونفيغ ديالنا. دونك فوالا امبورطينا الموديل اكسيتيرا. نجي دابا نشوف واحد القضيه. دابا خاصنا البلاصه فين يبقى داك الموديل، يبقى داك دابا ها حنا دابا هنا ديكلارينا لي روت، ولكن خاص هاد الكومبوزون مثلا ملي غندخل لهاد اليو ار ال خاويه غادي تبان ليا هوم كومبوند، خاصو البلاصه فين يبان هاد تو دوز. كنقول ليه الا دخلت تو دوز قلت ليه افيشي ليا تو دوز كومبوند، خاصو البلاصه فين يبان. دونك جوستومون البلاصه فين غيبان، الا لاحظتو انا هنايا افيشيتهم كاملين نورمالمون، لا انا ما خصنيش نافيشيهم كاملين، خاصني حتى نكليكي مثلا، نكليكي هنايا تبان ليا هوم بيج، نكليكي هنايا تبان ليا تو دوز تبان لي. دونك اون فيت بور سو فير خاصني نجي هنايا وندير راوتر اوتلت. هذه سي اون ديريكتيف اللي ديجا كاينه في داك الموديل، دونك راه غادي يخدم لينا مزيان. لاحظوا معايا الا درت كونتاكت اس، لاحظتوا about us to do's. بلاتي نديرو هنا واحد باش ما يبقاش لاصقين مزيان. دونك اون غرو هنايا على حساب لو ار اللي عطيتو كيافيشي لو بون كومبوزون فين كيمشي افيشي، كيافيشي في هاد راوتر اوتلت. بحال هادي البلاصه فين كيبان، لاحظتو قبل كان عندنا هكا، كانوا عندنا بزاف دونك حيدناهم. دونك حتى في الكود فريمون مقاد. هذا من ناحيه اخرى بيان سور انا مغاديش نبقى نافيغي، نبقى نكتب هنا كونتاكتاس، نبقى نكتب about us، نبقى نكتب باش نافيغي. نو يا نوتخ موان نهضروا عليه في الحلقه الجايه ان شاء الله. بون كوراج، الله يسر لكم والله يوفق.